كده بقى بنرش بقى ميه النار اهو، دي الحاجات دي كلها كده لحد ما المشايه دي كلها تخلص الحته اللي بره. بعد كده بترش عليها ميه، ده اسمه شغل الانتكه بقى عشان في ناس كتير بتسال عنه. ده ميه نار اهي، دي كده ميه نار حطها هنا كده، وبعد كده بكوبايه خفيفه زي كده وابتدي ارش. خلي بالي من نفسي برضو عشان ما يجيش على الكوتش ولا يجي على الهدوم بياكلها. ميه نار مخففه، ميه نار حاميه متوسطه يعني، مش اللي هي بتموت دي عشان محدش يفتكر يعني ايه. للاسف مفيش حد معايا بيصور. اوه جت على الهدوم. زي ما احنا شايفين اهو.